القصة ديالي غتبدا من نهار شديت الباك وبغيت ندير la fac. ايوا قررت انني نضحي عام من حياتي ونمشي la fac بكامل قواي العقليه. انا ما كنت كنعرف على والو من غير كنشوفها ما كنكون دايسه مع بابا ولا ماما، حيت الجامعة ديالنا الصراحة واعرة بزاف. المدينة اللي فيها انا زوينة بزاف المنظر ديالها، ولكن القراية فيها ومن الداخل عمرني ما مشيت لها وعمرني ما عرفت كي دايرة. ايوا هي هذيك، شديت الباك بنقطة زويونه، وانايا تخيلوا معايا القصص كامل اللي كنت صنت ليهم على بنات كيديروا الاقتصاد، كيتلاقاو مع مدير الشركة وكيتزوجوا حياة رائعة وحياه البرجوازيه. فهمتوا؟ هذا هو التفكير ديالي. انا كنقول غندير الاقتصاد في la fac، صافي سالينا. ايوا هي هذه، قالوا لي مالين الدار ديري التكوين المهني، راه هو اللي غيصلح لك وهو المستقبل ديالك، حيت هو فيه فرص العمل وداك الشيء، فهمتوا؟ قريب. انا قلت لهم لا، بغيت ندير la fac، بغيت ندير الجامعة الجامعة الجامعه، فرحت لهم راسهم. ايوا هي هذيك، جات العطلة الصيفية ديال الباك، بقينا غير في الدار، ما سافرنا ما حتى شي حاجة. وهاد العطلة كاملة وانا كنفكر في الموضوع، كنقول غنولي رائدة اعمال، داكشي زويون، فهمتوا؟ بقيت كنفكر في الموضوع لمدة طويلة. ودابا المشكل ماشي كنفكر بالموضوع كنقول انا مدرسه غنقرا فيها، لا، دابا انا يمكن نكون غادا كتبان لي المدرسة العليا للتجارة والتسيير، فهمتوا؟ دابا انا كنت صحاب لي غنقرا فيها l'ENCG. انا عارفكم تضحكوا عليا بزاف، ولكن والله ما كنت عارفه ديك راه هي l'ENCG، يعني كنسمع بيها ولكن عمري ما عرفت انها هي هذيك بالضبط، فهمتوا؟ ايوا هي هذيك، ديما كندوز من ديك الطريق عمدا، انا وباباكم كنكونوا غادي مسافرين خارجين، فهمتوا؟ حتى ديك الطريق راه هي الطريق الرئيسية. ايوا ديما كنشوف ديك المدرسة وكنتفتح من الداخل وكنفرح، والله العظيم حتى كنفرح، كنقول يا ربي غير امتى يجي الوقت شهر 9 وشهر 10 ندخل الجامعة، فهمتوا؟ كنت متحمس بزاف. ايوا فهاد الوقيته ملي نتا زيروني واحد الزيارة اللي صعيبة، قالوا لي ضروري ما ديري التكوين اولا التعليم اولا التمريض، ضروري ما تسجلي فيهم. ايوا في هذاك النهار بالضبط قلت غنمشي للمكتب اللي حدانا ونتسجل. وتخيل معايا في داك النهار بالضبط وقعت واحد المصيبة خيبه في الدار، واحد الكارثة ما نبغيها حتى شي واحد فيكم. ديك الوقيته كانت 4 ديال العشية، انا خرجت من الدار باكية ومخلوعه، يعني واحد المشكل راه عائلي كبير بزاف. مشيت عند مول المكتبة اللي حدانا وانا كنت ترعد، فهمت؟ راه واحد المشكل اللي صعيب. قلت ليه عافاك بغيت نتسجل في التكوين المهني، وبغيت نتسجل في التمريض ISPITS، وبغيت نتسجل في شنو سميتو التعليم. ايوا هي هذيك، بقى كيقول لي التخصصات اللي كاينه في كل مجال. اما تخيلوا معايا انا مرفوعة، قلت لي غير اللي درتي، قال لي كيفاش اللي درت، واش انا اللي غنقرا بلاصتك؟ قلت لي غير اللي درتي، غير خدي الغرض. بقى كيفتح لي داكشي بالفرنسي، قلت لي صافي غير اللي درتي غير اللي درتي. تخيلوا معايا انا كلي كنت درعت قص. ايوا هي هذيك، رجعت للدار، التكوين ما عيطوش ليا، التمريض ما عيطوش ليا، شنو سميتو التعليم عيطوا لي ندوز المقابلة. تخيلوا معايا صحاب التعليم راه كيبقاو يمكن هما الاخرين في المباراة وهداك الشيء. ايوا صافي هي هذيك، كان عندي الموعد نهار الاثنين، وانا نهار الاثنين تخيلوا معايا امتى غنشوفها، نهار الجمعة، يعني بقات السبت والحد والاثنين عندي مقابله. صافي هي هذيك، قال لي خويا راك تقبلتي في المباراة الشفوي. انا تخلعت، تخيلوا معايا كنت نترعد هادشي راه وقيله مع 10 الليل نهار الجمعة. قال لي خويا هانتي وجدي لك، راه باقي لك السبت والحد والاثنين مع 8 خصك تكوني تما عندهم. انا داك الوقت تخلعت، وانايا من داك النوع اللي كيخاف، ماشي زعيمه يعني، ماشي جريئة بزاف، كنخاف بزاف بزاف بزاف. صافي هي هذيك، داز السبت والحد وما وجدت والو. انا شنو قلت، مقابله عادية غندخل دغيا كاينه، فهمتي، غير مقابله، ما وجدت حتى شي حاجة، ما راجعت ما والو. ايوا هي هذيك، جا نهار الحد في الليل، انا نهار الحد بقيت كنوجد شنو غنلبس. تخيلوا معايا نهار الحد كانت واحد الحرارة تيقيقت، صهد صهد صهد، ونهار الاثنين الصباح هاد الشتا خيط من السما، فيقني الرعد مع 6 الصباح، يعني الرعد كان الصوت ديالو قاصح والشتا، مع انايا البيت ديالي قريب la cour الضوايه. ايوا هي هذيك، انا الحويجات اللي كنت موجده ما قدرتش نلبسهم حيت كانت الشتا. لبست سروال كحل ديال tenue و body هكا عنقو مفتوح بال rose، وجاكيطه في البيج ديال الجين. ايوا هي هذيك، دوزت واحد العكيكر خفيف بال rose و mascara، وطلقت شعري. انا تبارك الله شعري طويل بزاف بزاف، راه وصل لي. لتحت تحت ظهري. دابا تفيقت بابا، قلت ليه يلا وصلني. فاق بابا وصلني، وتخيل معايا الطريق كانت يلا حبست الشتا. صافي انا ما عرفتش، تخيلوا معايا ما عرفتش اين بلاصة في الجامعة كاينه ديال التعليم، ما عرفتش اين بلاصة. قال لي بابا يلا نفطروا، قلت ليه ما نقدرش دابا التمريغه، حطني هنايا. صافي حطني في الشارع وانا مشيت داخله، كيبان لي راه واحد الناس واقفين واحد شوية، كيبان لك لهيه ديال الناس صغيورين. بقيت غادا تما كنتمشى، بان ليا سولت واحد البنت، غير ما سولتها، قلت ليها اختي فين كيدوزو؟ دات فيا ها، قلبت عيني وهي تمشي. تمشيت عند دوك الرفاق يمكن سولته، وقال لي دخلي اختي من هنا، سير هاد القاعة وجلسي. وهاد الوقيته تخيل معايا كنترعد نترعد نترعد بالخلعه، غنموت بالخلعه، بحال ما شنو غندوز، انا خايفة كنترعد. وتخيلوا معايا انا ما عرفتش صراحة شنو فيا. البنات اللي غيسمعوا هاد story time ولا القصة يقولوا لي شنو هادشي. كرشي ملي كتكون عندي شي مقابله، خدمة، اي حاجة يعني مهمة، كرشي كتبقى تضرني، كنتزير، ما عرفتش من الناس صراحة، كنتخلع واحد الخلعة اللي خايبة. صافي هي هذيك، دخلت جلست، قالوا لي واش امازيغ ولا عربية؟ قلت لهم عربية. دخلت جلست واحد القاعة اللي كانت مطرطقه بالبنات، غير البنات ما كاينش الدراري. الدراري غنقول لكم ديك l'amphi كاملة يلاه فيها شي 10 دراري وكاك. ايوا تخيلوا معايا انا جالسة بين واحد الرباعه ديال الشيخات تما كاينه، ما نسمح ليهم لا دنيا لا اخره. انا الوراق شنو جايبه معايا؟ جايبه معايا الوراقي كاملين من غير الورقة اللي غندوز بيها. هازه الباك، هازه بيان النقاط، هازه انا كندفع التعليم ديال الرياضة والتعليم ال lycée والتعليم الابتدائي ما جبتوش، هو اللي غندوز وما جبتهاش. وما تبغي تدخلي ديك المقابلة خص يكون عندك واحد الوريقه، داك الموعد اللي عطاوك بلي راك تقبلتي وخصك تجي دوزي. ايوا جاو دوك الرفاق بقاو علينا حكا ما حكا، ما تخافوش عادي هادي، غيعطيوكم غير واحد texte تقراو بالفرنسي وترجموه وتعرفوا راسكم وهكا. انا من قالوا لي هادشي هذا عاد ما زدت تخلعت. ايوا هي هذيك، بقاو عليا دوك الشيخات حكا انتي باينة ما غاديش يقبلوك، انتي كتخافي غير بوحديتك، ناري كترعدي، ناري حكا فين هي الورقة. بداو عليا بالسلبيات السلبيات السلبيات، وانا عاد ما كنترعد نترعد نترعد. عرفتي انا ورجع الزمان ديك الوقيته نشد راسي نعطيني قتله العصا على هاد التبرهيش اللي كان فيه. ايوا بداو كيدوزو 5 ب5، انا وليت كنرجع اللور ديال l'amphi. ايوا صافي هذيك مشيت دخلت. قبل ما ندخل بقاو كيحطوا واحد بواحد، فهمتي. دخلوا لواحد القاعة فيها جوج اساتذة، واحد جوج اساتذة انيقين وكبار كف العمر. تخيلوا معايا مع الدخلة شعري لصق في هذيك ال poignée ديال الباب، تنتفت قدامهم. انا تخلعت من ديك الحركة اللي درت. صافي دخلت جلست، عطيتهم تليفوني، قلت لهم حكا الموعد، وقع لي واحد ال plan وال site تبلوكا، قلت لهم هكا ما حشمت ما رمشت. ايوا بقيت كندخل ونخرج في الهضرة، ما عرفت ما نقول، تبلص واحد البلصه اللي خايبة. ايوا هو يقول لي هذاك الاستاذ، بقاو كيشوفوا بعضياتهم، ويقول لي هادشي كامل اللي قلتي دابا غنساوه، حاولي تعرفي براسك. قلت لهم واش بالعربي ولا بالفرنسي؟ قالوا لي بالفرنسي. تخيلوا معايا 12 عام وانا كنقرا ما عرفتش والو. بقيت كنشوف كنترعد هكا، قلت ليه نقدر بالعربية؟ قال لي غير اللي قلتي. بكامل الاختصار وليت كندخل ونخرج في الهضرة، ما عرفتش ما نقول. بقاو كيسولوني شي اسئلة اللي حامضه، وشي اسئلة كنت جاوبت عليهم والله حتى كنت غنتقبل. ايوا صافي رجعت للدار، في الطريق كنشوف ديك la fac درت عليها كاملة ياكو. بقيت كنشوف، شدني الصراحة خارج وشدني واحد البكيه، قلبي مزير عليا، ربي اللي كان عالم بيا ديك الوقيته. بانوا لي مدارس العليا اي حاجة داكشي الزوين، بقيت كنقول علاش ما قريتيش، علاش فهمتي. بقيت كندير راسي واحد التاني بالضمير داك النهار، عرفتي راه بزاف. ايوا رجعت للدار، عاودت لخويا شنو وقع ليا، قال لي صافي ماشي مشكل فيها خير التكوين. دخلت التكوين لقيت راسي اصلا ما صيفطوا لي ما والو. بقات سيمانه كنت كنهضر مع صاحبتي، قالت لي راه بدا التسجيل في la fac هذيك الاقتصاد اللي باغا ندير انايا. جمعت الوريقات كاملين، الباك، بيان النقاط، داكشي كامل اللي ما عندي ما ندير به هزاه معايا. ايوا مشيت la fac عاوتاني، مشيت ديك تخيلوا معايا ما كنتش عارفه انا الطريق ديالها، حيت حنا كنمشيو في الطريق الرئيسي، اما هي راه كاينه الطريق واحدة اخرى وسط منها. ايوا مشيت للمدرسة العليا للتجارة والتسيير، وشلي بها فمك l'ENCG. غير باش نقول لكم انا راه عارفه l'ENCG، ولكن ما عارفاش راه هي المدرسة العليا للتجارة والتسيير. تخيلوا معايا ما كنتش عارفه هذه المعلومة، والله ما كنت عارفاها. ايوا صافي هي هذيك. انا تسجلت عند مول السيبر، قلت ليه سجلني في économique داكدا gestion، ويقول لي صافي. صافي هي هذيك، حطني بابا تما كاينه. دخلت لقيت واحد جوج عيالات كيديروا ال ménage تما كاينه في الارض في برا. قلت لها عافاك لاله بغيت نتسجل، فين كيتسجلوا؟ قالت لي ما عرفت، سولي هاد sécurité. سولتو قلت لي بغيت نتسجل، قال لي نشوف لك الوريقات. قال لي بنتي، بقى كيضحك، قال لي غتمشي لهيه، طوعني الاخر ديال la fac. قال لي غتمشي تما، تما غتسجلي. قال لي هذه المدرسة عليا للتجارة والتسيير، قال لي اما انت راه دايرة غير الاقتصاد والتدبير. انا في داك الوقيته تقول لي الكلبة ونقول لك نعم، خاصك تلوحي لي العظم ونبدا نهرمش فيهم. تزيرت كي الكرداسه، عرفتي، تزيرت تزيرت تزيرت، ووجهي والله احمر، مع انا بيض وجهي والله احمر. صافي كلشي تخربق عليا، الاحلام ديالي كاملة ضربت في ال zéro. تخيلوا معايا كنقول اويلي واش انا عام وانا كندوز من هنا وكنشوف ديك المدرسة العليا وهادي كيفاش، عرفتي تخربقت. تخيلوا معايا، غتضحكوا عليا، غتقولوا مكلخه، انا عارفه راسي مكلخه، ولكن راه تخربقت. عرفتي ديك البلاصة راه واعرة، وانا بقيت قلبي، تخيلوا معايا قلبي كدير سك سك سك، شوية وغنسخف اليوم تما كاينه. ايوا هي هذيك، بقيت غادا نيشان، غادا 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 غادا، وديك la fac طويل كبير بزاف، ديك la fac ديال مدينتي. بقيت غادا حتى الاخر ديال la fac. ايوا لقيت دينك بحال خيمات وداكشي صغيورين. صافي تسجلت وما دخلوني داك l'amphi، كانت مظلمة وكبير بزاف كبيرة. غير دخلت l'amphi قلبي بدا كيضرب وشدتني البكيه وكنت غنسخف، كلشي تخلط عليا، ولابسه الكحل والحرارة وحد تيقيقت، وكيبانوا لي غير هرقاوه غير هرقاوه. دوك هرقاوه هما اللي جاو معايا في الاول. عاد وليت كنترعد نترعد نترعد نترعد. صافي هي هذيك، شنو درت؟ دخلت كملت داك الاجراءات كاملين، تسجلت، رجعت للدار. داك الطريق ضربت على رجلي، تخيلوا معايا la fac من الاخر ديال la fac حتى لوسط المدينة centre-ville باش نشد طوبيس. تخيلوا معايا راه كنقول لكم راه ضربت شي 10 كيلومتر، الطريق اللي عمرني ما ضربت على رجلي ضربت داك النهار. صافي هي هذيك، تسجلت، رجعت للدار، عاودت لخويا، قال لي من الاحسن نحيد هادشي عليك، قرا يعجبك هي هذيك، ما عجبكش بدل العام الجاي. صافي وليت كنمشي ديك la fac. تخيلوا معايا l'amphi راه كنقول لكم راه شي 700 واحد اللي داخل ولا 800، عرفتي حامره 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 حامره، وال prof كيهضر بالبوق بالميكرو، تخيلوا معايا، والغوات، تخيلوا معايا كي الجوطيه هذاك الشيء داير. واكثر حاجة درتها خايبة، فين ما كنت كنخرج من la fac كنكون دايز. دابا la fac باش تفهموا راه هي كبير بزاف ياكو، وانا جيت في الاخر ديالها ياك الشعبة ديالي، وما كنبغي نمشي نرجع للدار خصني ندوز عليهم كاملين، كنشوفهم كاع التخصصات كنشوفهم بعيني، عاد كنشد الطوبيس. ايوا كنكون غادي في ديك الطريق كنبقى نعاتب راسي، علاش ما قريتيش، علاش ما درتيش، علاش ما فعلتيش، كنعذب راسي عذاب اليم. ايوا كيبان ليا هالي تاقب ودني، هالي تاقب رجلي، هاك عرفتي التبهديل ديال التبهديل، كل واحد وعاش العالم ديالو، هالي منقبة، هالي محجبة، هالي متبرجة، اشكال وانواع ديال البشر اللي شفت ديك الجميع عمرني ما شفتهم في حياتي. قلت OK الخطة الاولى ديال القراية فشلات، يعني ما غاديش نقرا في هذه الجامعة، ولكن على الاقل نتعرف على بنات صحاب جداد، داكشي ديال القصص. بصراحة ما عرفتش كيفاش كيديروا لبعضياتهم، كيفاش كتلاقاو groupe بنات ودراري ولا بنات بوحديتهم، كيفاش كيكونوا صحاب زويونين. انا الصراحة طيلة العام بغيت نكون عندي صحاب groupe زويون، ولكن ما كانش عندي، وماشي مشكل، العام الجاي ان شاء الله. ايوا هي هادي، كنبقى غادا في la fac، كنبقى دايزه كنجلس غير بوحديتي، كيبان ليا هكا groupe بيناتهم بنات دراري ولا بنات بوحديتهم، كنبقى غنشوفهم كنتفقس نيت، كنتفقس كنقول هالي ما يسوى وهالي ما يسمع الهضرة ويمشي يدير التكوين. ايوا هذه هي القصة ديالي في la fac، واول عام كي داز عندي صراحة كان غريب، دخلت غريبة وبقيت غريبة، ما درتش بلاصتي في la fac، واغلبيه الوقت ما مشيتش ليهم، حيت هذا العام كان فيه بزاف الظواهر كالاضرابات، الفيضان، الشتا قاصحة، ما مشيتش. نتمنى العام الجاي يكون احسن، والعام الجاي كنتمنى انني ندير تكوين مهني. بصراحة كنتمنى انكم تنصحوني بشي شعبه اللي تكون زوينة وتناسبني. انا ما كنقولش انا الجامعة خايبة او التكوين خايب او شي حاجة، لا بالعكس، كنقول اللي بغى يقرا راه غيقرا فاش ما كان غيقرا. بالنسبة لي انا ما عجبتنيش. والعام الجاي ان شاء الله غنشوف شي حاجة اللي ما احسن. نتمنى ان الفيديو يكون عجبكم، ونخليكم خليو معكم متابعه و like، و bye bye.